السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا متضايق جدا من نتيجة مباراة النادي الأهلي ونادي إنبي. طبعا تاني مباراة على التوالي الأهلي، أنا مش عايز أقول لكم متعادل مع إنبي، تاني مباراة على التوالي يعتبر الأهلي بيخسر، لأن نقطة واحدة بس من ماتشين ما تعملش حاجة مع النادي الأهلي. مباراة الإنبي اللي احنا خسرناها في آخر الماتش، ومباراة البنك الأهلي، ومباراة إنبي برضو تعادلنا فيها في آخر الماتش. أنا طبعا يا جماعة في الأول كده بحمل مارسيل كولر هذه النتيجة كلها، نتيجة مباراة إنبي ونتيجة مباراة البنك الأهلي، بحمل مارسيل كولر النتيجتين دولت. وأنا أنا مش عارف هو بينزل موديست ليه يا جماعة. أنا مش عارف هو بينزل موديست ليه. هو أساسا الأهلي فيه لعيبة ياما مصابة، وفيه لعيبة ياما بتلعب في مركز أكتر من مركز، عشان خاطر هو ده المتاح قدامه. خلاص أنت عندك اللعيبة بتلعب في مكان غير مكانها، نزل لعيبه بقى اللي تستحق ان هي تلعب. موديست يا جماعه ده ما يلعبش، موديست ده ما يلعبش كوره في الاهلي خالص، ولا في بدايه اللقاء ولا في اخر اللقاء، ما ينزلش اصلا خالص. موديست ده يا جماعه بصراحه انا حاسس ان هو مش جاي يلعب في الاهلي، انا حاسس ان هو جاي ياخد دوره تدريبيه. والله فعلا جاي، حاسس ان هو جاي ياخد دوره تدريبيه. مش ممكن يا جماعه، مش عارف هو بيلعبوا ليه. يا سيدي بص، انا كمشجع من النادي الاهلي انا هقول لك على التشكيله الثلاثه اللي قدام انك تلعب بيهم. ماشي. لاعب ناحيه اليمين كريستو. كريستو يا جماعه مش عارف، موهبه يا جماعه. اللاعب ده لما بينزل لاعب مهاري، لاعب سريع، لاعب بيعمل لك اسيست حلو. ناحيه اليمين كريستو، ناحيه الشمال رضا سليم. كنت تنزله وتطلعه في الشوط التاني وتنزل احمد عبد القادر، او العكس تنزل احمد عبد القادر في بدايه اللقاء وتنزل رضا سليم في الشوط الثاني. لو ده مصاب مثلا او ده بقاله فتره، تنزل واحد فيهم اي شوط. بس ده عنده خبره وده عنده خبره، والاتنين بيعرفوا يقفوا على الكوره. وفي الهجوم كهربا، التلاتة دول عندهم خبرات، والتلاتة بيعرفوا يقفوا على الكورة. حتى كهربا يقف على الكورة بيموت الكورة، بيشيل الفريق اللي قدامه. ما تعرفش، بياخد الكرة بيلعبها قدام، بيشوط، بيباصي، بيرجع لورا، ما تعرفش. انا كنت عايز ده في امبارح، وخاصة في اخر شوية، او من بداية المباراة، عشان خاطر تكتم المباراة خالص، تخلي الفريق اللي قدامك ما يعرفش انت بتلعب ازاي. انا مش عارف اعمل ايه والله. انا كنت بتفرج على الماتش امبارح، وربنا اللي يعلم بيا الجون التاني لما دخل فيا، مش هقول في الاهلي، الجون التاني لما دخل فيا، صراحة يا جماعة أنا وقفت كده بلنت، وقفت لمدة دقيقة ولا دقيقتين مش عارف أتكلم. أعصابي كلها كانت بتعمل كده. مش عارف بصراحة، أنا زعلت جدا الجون التاني لما دخل في الأهلي وتعادلنا. طبعا لو كنا فزنا طبعا كنا هنوصل لنقطة 20، كان هيبقى روحنا قدام شويه. طبعا نقطتين بيفرقوا طبعا في الترتيب، لان احنا كنا فزنا مباراه امبارح وفزنا مباراه البنك الاهلي اللي انا كنت شايفهم اللي هم في المتناول خالص يا جماعه. الماتشين دول في المتناول، لو كنت كسبتهم كنت هتوصل 23 نقطه، كان هيبقى الفرق بينك وبين المتصدر 3 نقط. وعلى فكره ما تقوليش احنا لسه بدري في الدوري، ولسه فاضل لنا ماتشات مؤجله. طب احنا بنخسر ماتشات المؤجله، بنخسرها واحنا مش بنكسبها، احنا بنخسرها. مباراه انبي انا بعتبرها خساره، وخاصه ان انت عندك منافسين بيتمنوا ان هم بيتمنوا ان انت ترجع او تخسر. وده طبعا ده حق مشروع طبعا ليهم. انت كراجل اهلاوي برضه بتتمنى برضه إن المنافسين بتوعك يقعوا عشان خاطر انت تعديهم. عندك منافسين زي نادي الزمالك، اي نعم لعب مباريات اكتر منك بماتشين ثلاثة، بس ده لو كسب ماتش ولا اتنين من المتأجلينه هيعديك، هيروح عند 20 نقطة. وانت عندك النادي الاهلي مش ما فيهوش استقرار اليومين دولت خالص، وفي عناد من مارسيل كولر ان هو بيلعب موديست. في عناد. انا مش عارف يا جماعه والله العظيم، لو مارسيل كولر نزل ناشئ من النادي الاهلي ويلعبه في الهجوم، وربنا هيلعب والله العظيم هيلعب احسن من موديست. مش عارف يا جماعه الواحد، انا متعصب جدا وزعلان جدا من ماتش امبارح ومن الماتش اللي قبله. يا سيدي عايز تلعب موديست لما كان عندك امام عاشور، وكان عندك حسين الشحات، وكان عندك علي معلول، وكان عندك بيرسي تاو كان بيلعب، والاهلي كان فيه استقرار. اي نعم كان بيضيع، بس الاهلي كان بيجيب. دلوقتي الاهلي مش عايز اقول لك في خلل، في لعيبه بتلعب في اماكن مش اماكنها عشان خاطر
يسدوا الثغرات والاصابات اللي الاهلي متصابها في لعيبه بتلعب مش في مكانها. فانت مضطر في الماتشات اللي زي ديت تلعب لعيبه تعرف تقف على الكوره عشان خاطر نموت الماتش. جبت جون في التاني خلاص موتت الماتش. عندك اتنين تحت الهجوم كويسين، واحد زي كريستو وواحد تاني زي احمد عبد القادر او رضا سليم، او واحد رضا سليم واحمد عبد القادر يمين وشمال او العكس. لاعيبه عندها خبره، وتلعب كهربا ناحيه في الهجوم، او اسامه ابو علي في الهجوم. واسامه ابو علي كان نزل امبارح، واسامه ابو علي مصاب. كهربا في الهجوم من اول المباراه، من اول المباراه كنت هتخلص على الماتش. بس انا مش عارف هو هو بيعاند الجماهير ولا بيعاند نفسه. انا لازم يا جماعه، انا بطالب الاداره ان هي تتكلم مع كولر، ان هم يتكلموا معاه اللي هو ما ينزلش مدرس ده تاني. لان احنا اصلا ما احنا شايفين منه حاجه. هو كمان كولر خلي بالكم، ما هو شايف من مش شايف من موديست حاجه. انا مش عارف هو بيلعبه ليه، مش عارف هو بيلعبه ليه. طبعا في الاول وفي الاخر ده مدرب، نيجي هو المسؤول طبعا. بس طبعا مسؤول ازاي؟ احنا كجماهير النادي الاهلي او كجمهور النادي الاهلي، ما انا مش مستني لما الاهلي يخسر عشان خاطر يقول لي انا مسؤول. هي فرحتي هعمل ايه ساعتها بقى لما انت تقول لي انا مسؤول؟ هعمل ايه انا ساعتها؟ تخسرني ده تقول لي انا مسؤول؟ لا، ما ينفعش، ما ينفعش. انا خايف بصراحه يا جماعه من سيناريو موسيماني لما كان بيلعب في افريقيا كويس وبيروح كاس العالم كويس ويجي في الدوري يخسر. بس موسيماني كان بيلعب باللعيبه، كان بيلعب واقعيه، كان بيلعب ممكن يكون اللعب بس هو اللي كان تكتيك اللعب بس هو اللي ما كانش كويس. اما انت مارسيل كولر والله العظيم انا بقول لكم والله العظيم لو نزل تشكيله كويسه من الناس اللي عنده دلوقتي الاهلي هيكسب. الاهلي هيكسب. مارسيل كولر على فكره يا جماعه مدير فني عبقري وبيعرف يلعب كوره كويسه. بس مشكلته بس ان هو بيعاند نفسه وبيلعب، لا او بيلعب موديست هو ما يستحقش ان هو يلعب عشان خاطر هو اللي جايبه. يا سيدي انت اللي جايبه مش مشكله، بس انت جايبه وطلع لاعب فاشل ما تلعبهوش، مش مشكله، محدش قال لك حاجه. ما تلعبوش ولعب لعيبه تانية. طبعا كل التوفيق للنادي الاهلي طبعا في الماتشات اللي جايه. وطبعا وسام ابو علي هو ترجع لنا بالسلامه ان شاء الله. بالماتشات اللي جايه مش عايز تخاريف تاني من مارسيل كولر، مش عايز تخاريف تاني. وسام ابو علي الماتشات اللي جايه كلها يلعب من بدايه المباراه، يلعب من بدايه المباراه. لو هيضيع فرصه هيجيب التانية، يباص، بيرجع، بيعمل، بي... بيجري، اسمه بيجري. نخش بقى على المباريات اللي معانا النهارده على السريع كده، عشان بس انا طولت معاكم اول مره اطول كده. نروح على كاس السوبر السعودي. كاس السوبر السعودي كان معانا مباراتين. الاتحاد السعودي بقيادة احمد حجازي والوحدة، والاتحاد كسب 2-1 ووصل لنهائي كاس السوبر. الناحية التانية كان معانا مباراة برضو كويسة قوي، الهلال السعودي والنصر السعودي، ديربي السعودي. وقدر نادي الهلال ان هو يفوز على النصر. طبعا يعني للاسف يعني انا بشجع النصر عشان خاطر كريستيانو الدون يعني. الهلال فاز 2-1 ووصل للنهائي لملاقاة الاتحاد، والهلال هيفوز بكأس السوبر السعودي. ده اللي انا بتوقعه وده اللي انا شايفه. لان الهلال بصراحة الوقت يا جماعة ما فيش فريق عارف يوقفه، لا في اسيا ولا في السعودية. ده اللي انا شايفه بصراحة، انا بقول لكم على الواقع. تمام. نروح بقى ايه على الدوري المصري. الاهلي وانبي تعادلوا مع بعض 2-2. طبعا الاهلي كده عنده من النقاط 18 نقطة في المركز العاشر، اما نادي انبي عنده 28 نقطة في المركز الاول. تمام. لكن الاهلي من 9 مباريات، والنادي انبي اي نعم من 15 مباراة، من 16 مباراة. بس طبعا انا كل اللي يهمني النادي الاهلي، وان شاء الله بالتوفيق في المباريات القادمة للنادي الاهلي. نروح بقى كاس الكونفدرالية. نهضة بركان وابو سليم. ونهضة بركان كسب بنتيجة 3-2 ووصل الى دور نصف النهائي. المباراة التانية معانا فريق اسمه دريمز وفريق اسمه الملعب المالي، وتعادلوا مع بعض 1-1. ولكن قدر دريمز بنتيجة الماتشين يعني ان هو يوصل ايضا الى دور نصف
النهائي. والمباراة التالتة معانا الزمالك وفيوتشر، فرقتين من مصر، وقدر الزمالك إن هو برضك يوصل لدور نصف النهائي. كده 3 فرق. الفرقة الرابعة معانا اللي وصلت لدور نصف النهائي اتحاد الجزائر، وفريق اسمه آه، انا مش عارف اسمه ايه بصراحه، اسمه غريب كده لان ممكن يكون انا كاتبه عندي هنا غلط. بس المهم ان اتحاد الجزائر صعد الى دور نصف النهائي. كده معانا 4 فرق صعدوا الى دور نصف النهائي: نهضة بركان ودريمز والزمالك واتحاد الجزائر. كده الزمالك هيواجه في دور نصف النهائي فريق اسمه دريمز، واتحاد الجزائر هيواجه نهضة بركان. وانا شايف ان ديت فرصة كبيرة جدا ان الزمالك هيقدر يفوز على فريق دريمز بنتيجة الماتشين بقى، ماتش هنا او ماتش هنا. ان شاء الله الزمالك كل التوفيق طبعا لنادي الزمالك ان هو طبعا ياخد البطولة ديت كفريق مصري. طبعا انا بشجع الزمالك لما يكون بيلعب في اي بطولة الاهلي مش فيها، او طول ما هو بيلعب انا بشجعه هو والاهلي، بس لما يجي يلاعب الاهلي ده طبعا ما فيهاش خلاف، لو اي واحد مكان الزملكاوي هيعمل كده. طبعا كل التوفيق طبعا لنادي الزمالك طبعا في الكونفدراليه. بما ان هو فريق مصر يعني بتمنى ليه كل التوفيق، وبتمنى ليه ان هو ياخد البطوله. تمام. كده الزمالك كده هيواجه فريق دريمز يوم 21/4 دي الذهاب. تمام كده. يوم ماتش الذهاب يوم 21/4 يوم الحد، هيبقى يوم حد 21/4. أما نادي اتحاد الجزائر هيواجه نهضة بركان، وده أنا شايفه هيبقى مباراتين ذهاب وعودة، هيبقوا ماتشين صعبين جدا. وأنا بتوقع يعني إن نهضة بركان هيقدر ان هو يوصل للنهائي مع نادي الزمالك، وهتبقى مباراة على فكرة مش سهلة جدا، هيبقى مباراة حلوة امام نادي الزمالك ونهضة بركان. دي توقعات ان هم يوصلوا للنهائي. تمام كده. نروح بقى عند الدوري المصري ومباراة في مباراة النهاردة في الدوري المصري: بيراميدز والجونة الساعة 10. بيراميدز النهاردة على فكرة لو فاز على نادي الجونة، بيراميدز عنده 26 نقطة او 27، مش 26 تقريبا. تمام. لو فاز هيطير 29 نقطة او 30 نقطة في ترتيب الدوري المصري. ولو فاز كمان ماتشين بعدها ولا حاجة هيروح في الدوري المصري لوحده خالص، هيروح ومحدش هيجي وراه. انا طبعا بتحسر على المباراة بتاعت الاهلي امبارح والله اللي تعادلها مع انبي، وبتحسر ايضا على المباراة بتاعت البنك الاهلي، لان احنا لو كنا كسبناهم كنا نروح 23 نقطة، كان هيبقى الفرق بيننا وبين المتصدر 3 نقط بس. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. نروح بقى على مباريات دوري ابطال اوروبا، ومعانا مباراة ارسنال وبايرن ميونخ، المباراة اللي هتتلعب الساعة 9 مساء على ارض ارسنال. كل التوفيق طبعا لنادي ارسنال، انا بحب نادي ارسنال وبحب دايما الفرق اصلا بتاعت الدوري الانجليزي، بس مش كلها انا بحب ارسنال وبتمنى التوفيق لنادي ارسنال على ان هو يفوز على بايرن ميونخ. نروح المباراة التانية معانا بقى دوري ابطال اوروبا برضك، مباراة ريال مدريد ومانشستر سيتي. المباراة ايضا اللي هتتلعب الساعة 9 على ارض ريال مدريد، وانا طبعا بشجع ريال مدريد. كل التوفيق طبعا لريال مدريد ان هو يحقق نتيجة كويسة مع مانشستر سيتي ويقدر يفوز عليه، لان الارض هتكون على ارض ريال مدريد، لان مباراة العودة على ارض مانشستر سيتي مش هتبقى سهلة خالص، مش هتبقى سهلة. فلازم ريال مدريد ان هو يحاول على قدر الامكان ان هو ما يخشش فيه جوان، لان مانشستر سيتي لو احرزت هدف النهارده في ريال مدريد وريال مدريد حتى كسبت 2-1 او 3-1، يقدر مانشستر سيتي ان هو بالهدف اللي هو يدخله النهارده ده يقدر يستفيد بيه ويحرز
ويحرز على ارضه ويقدر ان هو يفوز على ريال مدريد. وانا توقعاتي بقى ان بايرن ميونخ هيفوز على ارسنال، بان انا ما اتمناش كده، وبتمنى ايضا وبرضه بتوقع ايضا ان مانشستر سيتي هيفوز على ريال مدريد بنتيجة الماتشين. معرفش بقى، ممكن ريال يكسب 1-0 هنا، بس انا بتوقع ان مانشستر سيتي هيوصل للنهائي مع بايرن ميونخ. وبتوقع ايضا ان مانشستر سيتي هو اللي هياخد البطولة دي، بالرغم ان هي ممكن تكون 55-45 لصالح، يعني أنا مش عايز اقول لك 50-50، بس ممكن مانشستر سيتي يحسمها في الاخر. وكده اكون خلصت معاكم نهاية فيديو النهارده. ماتشات النهارده في دوري ابطال اوروبا هتبقى كويسه، انا بنصحكم ان انتوا تسمعوها يعني. سواء ماتش ارسنال، بس للاسف الشديد ان مش عارف بيلعبوا ماتشين مع بعض ليه. ارسنال وبايرن ميونخ الساعه 9، وايضا ريال مدريد ومانشستر سيتي برضه الساعه 9. انا عن نفسي هتابع مباراه ريال مدريد ومانشستر سيتي، بما ان ريال مدريد يعني يهمني وانا بشجع ريال مدريد. طبعا كل التوفيق طبعا الماتشات اللي جايه للنادي الاهلي المارد الاحمر. وان شاء الله النادي الاهلي يفرحنا باذن الله الماتشات اللي جايه، وباذن الله الاصابات بتاعت اللعيبه ان شاء الله. علي معلول هيرجع الماتش الجاي، وبيرسي تاو ان انا مش عارف هو بيلعب ليه، ان هو ما بيلعبش ليه. اي نعم، هو من بعد بطوله افريقيا اللي فاتت ديت بتاعت المنتخبات، مش هو بيرسي تاو بس يلعب. بيرسي تاو يفضل بيرسي تاو يلعب، ولاعب في اتنين في التالت يرجعوا مع عودة وسام ابو علي. ان شاء الله خير باذن الله. وانا بتمنى من النادي الاهلي ان شاء الله لما يجي يلعب الماتشات اللي جايه، ما يجي يحرز هدف، يعني يحاول يحرز الهدف الاول والتاني، واللعيبه كده يبقى عندها خبرات كده ان شاء الله. انا ان شاء الله بتوقع ان النادي الاهلي باذن الله في نهايه الدوري باذن الله ان شاء الله يعني. هي عمليه وقت بس، والاهلي ان شاء الله هيقدر ياخد الدوري باذن الله. وبكده اكون وصلت معاكم نهايه فيديو النهارده. بتمنى من اي حد يكون شاهد الفيديو لحد دلوقتي، هو فيديو طويل، اول مره اعمل فيديو طويل كده. بتمنى من اي حد يكون شاهد الفيديو لحد دلوقتي، يا ريت ما يبخلش عليا باللايك والاشتراك في القناه. عايز اوصل ل1000 مشترك. والسلام ختام.